سلام خوتي صافا بخير كلشي لاباس العز بكم. في هذا الفيديو غنهضر على البيسيات اللي خاصنا في البروغراماسيون. اوكي. جوني بزاف لي كيسيون على هاد القضيه، وفتها في دي جروب سور فيسبوك تيبان ليا بنادم تيلوح هاد ستاتيو وهاد الدراري عاونوني اش من بيسي خصني ناخد باش نبروغرامي. اوكي في هذا الفيديو غنهضر لكم على البيسي اللي عندي دابا وعلى البيسيات اللي يمكن يعاونوكم ولا يكونوا ولا تبروغرامو فيهم بطريقه مزيانه. اوكي الدراري دي لايك، تابوناو وبارطاجيو لا فيديو مع اصدقاء تاعكم الا كانوا دي بروغرامور تا هما. اوكي بالنسبه للبروغراماسيون ما خاصكش شي بيسي زعما يكون يكون خارق للعاده. داكوغ، خصك بيسي يكون بيس مزيان. نوريكم باغ اكزومبل دابا البيسي اللي عندي انا هنا. البيسي اللي عندي هنا شنو فيه دونك في السيستم تاعو شنو فيه. ماشي شي بيسي خارق، نتوما يبان لكم البلان. دونك اي 5 بروسيسور، دونك 2.4 جيجا هرتز بالنسبه لي كور ديال البروس، 8 جيجا في الرام، وعندي يمكن شي 240 جيجا في الديسكتور. دونك سي تو. دونك خدام به بيس. هانتوما كيما كتشوفوا هنا انا حال اكليبس، دونك فوايي حال فيزوال ستوديو، داكور، وحال ميم بي جي ماي ادمين. اوكي. اي دونك حال اوسي بليزيور فينيتر في جوجل كروم. هانتوما غادي تجيو تشوفوا في المونيتور، ماشي هنا، غادي تشوفوا في الجيستيونير دي تاش اش غتلقاو اون بليس حال هاد اللوجيسيال اوسي ديال لونغوجيسترومون باش اونجيستري الفيديو او بي اس. اوكي. اش غتلقاو هنا؟ غتلقاو البلان ماشي المشكل ماشي في البروس. ما خصكش شي بروسيسور زعما شي شي با شحال اي 7 ولا كثر. خصك بلوتو لا رام، كلشي على لا رام. دونك بلوس كانت عندك لا رام في البيسي بلوس دونك راها مزيانه القضيه. دونك هاد البيسي انا مسلكني، واخا دابا هاد البيسي ماشي فريمون ديال البروغرامين. في الخدمه عندنا بلوتو تمشي للخدمه لي بيسي دونك اللي ماشي بورطابل، دونك دي بيسي بلوتو بيرو. عندنا جوبونس لا رام، عندنا جوبونس شحال، عندنا 12 في لا رام جوبونس. و حتى في البيسيات ديال لونيفرسيتي هنا في فرنسا كانوا 12. دونك ماشي مش مزيان القضيه. مزيان الحاجه المزيانه هي يكون عندك لا رام زايده. البروس ما تسوقش ليه. الديسك ديور حتى هو بيس صافا، اللي كانت عندك ديك 300 400 500. دونك ماشي مابقاش تقلب على شي حاجه ما كايناش. ولكن او ميم طون اش كيدخل العامل تاع الثمن. دونك باغ اكزومبل هنا غنمشيو لامازون. امازون هنا الا درتي عزلتي باغ اكزومبل 12 جيجا في لا رام، اش تلقى لي بري كيبداو ب 600 اورو. شي با هذا شحال داير 600 اوسي. هذا داير ب بريسك 500 اورو، 5000 درهم. اي ولا مشينا لي كومون دير لي 8 جيجا اللي فيهم 8 جيجا في الرام، غتلقاهم صافا رخاص شويه. هنا شحال داير هذا داير 250 اورو. دونك انا بالنسبه ليا الا كنتي اتوديون 8 جيجا فايته جهدك من ليه بيس. دونك
8 جيجا فايته. دونك بيس فهمتي ما تحتاج اصلا تخدم باكليبس فهمتي وفيزيوال ستوديو ميم طون. دونك تقدر تخدم غير بواحد. وميم دابا بهذا الشيء كامل اللي حالو وصافا سا باس. دونك فويي سا باس. سا باس باغ اكزومبل انا بغيت نخدم غير باكليبس. جو بونس اكليبس هو كاع اللي اصلا هو اللي حيت يمكن خدام بجافا. بغيت نخدم باغ اكزومبل غير فيزيوال ستوديو غتلقاو كوميم غتكون طاحت. دابا عاطيه جهدو. دونك انا حيت باقا جافا خدامه غنمشيو لهنا غنحيدو جافا. جوبونس جافا باقا خدامه انا اكليبس حيدتو. لا ميموار فوايا جافا الا باقا خدامه نحيد جافا هنا. دونك غتخوي ليا شويه دونك كيما شفتو غالبا كان الانسان تيحاول تيخدم تكون ايتوديون ماشي بالضروري تخدم بهذا الشيء كامل في دقه واحده. تقدر تخدم به بحال هكا واحد نص ساعه الا كنتي محتاج بزاف لي تخيك في دقه واحده. اما دونك وهنا عاوتاني كروم اللي هاز ليا بزاف مع حال فهمتي بحال بزاف لي فونيتر اصلا في الكاش باقي كومون دير بزاف ديال الميموار هازه. دونك صافا. دونك هنا ديفلوبي بيس ماشي فهمتي ديفلوبي ماشي فهمتي انت فهمتي ما يبقاش تعكس ليك كل دقيقه. البلان هو الا كنتي كتخدم بلوتو عاوتاني خصك دي لوجيسيال بحال سميتو داك الحزاق ادوب. الا كنتي باغي دير المونتاج كنتي باغي تخدم شي لعيبات بحال فوتوشوب وداك فهمتي شي صونات بحال هكا كنتي تخدم بزاف الفرونت عاوتاني خاصك شويه فهمتي لا رام طالعه حيت تياكل بزاف لا رام فوتوشوب. مي سينو هكا بيس انا تنديفلوبي بيس هكا فهمتي ما خاصنيش شي كومون دير شي عجب. اون بلوس فين كنت اتيديون كان عندي بيسي فيه 4 جيجا. وكاع كنت شريتو بشي 6000 درهم 4 جيجا في 2009 2010 شريتو بشي 6000 درهم 4 جيجا. وكنت 4 جيجا في الرام جوبونس كان اي 2 و بيس كنت خدام به مزيان. دونك وكاع اون ميم طون واحد لقيته خسر ليا كنت ساليت القرايه فهمتي قبل ما نخدم ما بغيتش زعما نبرز الدار باش نقول لهم شريو لي عاوتاني بيسي شحال بحال هكا. خديت بيسي ب 1000 درهم. 1000 درهم جوبونس كان فيه شي 2 ولا 2 جيجا في لا رام. وخديت من البيسي القديم تاعي لا رام وزدتها في البيسي الاخر. دونك تقدر تشري بيسي عادي بحال هكا وتدبر على لا رام فهمتي سواء تشريهم قدام سواء تشريهم شي بحال فهمتي تزرعهم في البيسي وغادي لا رام غتوسع وغادي كومون دير دونك تكون عندك اكسبيريونس مزيانه في الديف. دونك هذا ما كان الا قدر كاين واحد باغ اكزومبل كاين سيت في فرنسا سميتو هذا سي ديسكاونت. باغ اكزومبل هنا نقدر نزيدكم هذه المعلومه تقدر تنفعكم الا كان عندكم شي واحد في فرنسا. هنا باغ اكزومبل عندنا بيسي ب 2 جيجا فيه 12 جيجا ديال لا رام. جو بونس ماشي هو دابا قلت لي فيه غير 4 كاتبين زعما كاتبين 8 ماشي 12. دونك باغ اكزومبل هذا تقريبا هذا هو اللي عندي. ولكن يعني فهاد اللحظه ولكن لا رام هي فهمتي 12 ولكن عندي انا جو بونس اي 5 نو سي با باغي. ولكن لا ميم نو انا جي لينوفو ثينك باد سي بلوتو سا مي بون اون سون فوت سا. دونك باغ اكزومبل هاد البيسي داير شحال داير 500 داير 520 اورو. داكور. دونك هنا كاين هاد باغ اكزومبل هاد السيت تيعطيك واحد البوسيبيليتي باش تخلص على 4 فوا. داكور. دونك تخلص كل شهر تخلص 135 اورو تخلص 30,000 ريال كل شهر. دونك الا عندك شي واحد في فرنسا يقدر يصوبك في هاد اللعيبه يشريه ليك
ومن بعد تخلص انت 30,000 ريال 30,000 ريال 30,000 ريال الا ما كنتيش قاد تشريها في دقه واحده. داكور. دونك هاد القضيه مزيانه. انا كنت خديت اش خديت. دونك خديت ناموسيه بهاد اللعيبه تاع كاتفور. ناموسيه كانت ساويه شويه بونس ساويه شي 7000 درهم. خديتها كل شهر خلصت يمكن شي 200 اورو. دونك صافا مزيانه هاد القضيه. وكاينين دي بيسي تلقاهم في ميم سيت ورخاص يمكن كاع تدخل بحال باغ اكزومبل هاد السيت هاد البيسي فين هو هاد الاولاني. اتوندي جاست ا مومنت. دونك باغ اكزومبل هذا 8 جيجا ديال لا رام. 8 جيجا. دونك هانتوما 8 جيجا تساوي 200 اورو. شي با واش شي حاجه مي بون ريكونديسيوني دونك ماشي جديد. عاودو مقادينو اي 5 160 جيجا ديسك دور 8 جيجا في لا رام ويندوز 10. لا غارونتي فيها عام واحد. دونك تقدر تخلص 50 اورو كل شهر وتخلص هي 200 اورو في 4 شهور. اوكي دونك بيس. دونك سينو نقدر نقول لكم حاجه اخرى. نقدر نقول لكم سينو فهمتي شوفوا راك ما تحتاجوش ضروري تشريو من كونديسيون. انا قلب في افيتو قلب شي واحد تيبيع بيسيات قدام. المهم حاول يكون فيه لا رام مزيان. واخا ما بقاش كنتيق في هذا. كنت شريت واحد في مشوش غالي شريت ب1000 درهم. خونا جاني بجلابه والحياه واحد ملتحي. المهم كيهضر معايا ان شاء الله كذا في الاخر بغا. المهم غد لي خسر ليا بقيت نعيط له ما جاوبنيش. واحد الوقيته بديت تنقول له شوف انا والد في البوليس كذا هذا. المهم دهشرتو عاد جا مسكين جا مخلوع. المهم في الاخر رد ليا فلوسي ورديت ليه البيسي تاعو. دونك حاولوا تشريو ما تشروش من عند شي واحد فريمون بارتيكولي. شريو عند شي حانوت سير عند الحانوت وحاول تشري قديم ولا مغوكونديسيوني. وحاولوا غير لا رام عمي باش ديفلوبي راك غاديفلوبي. كنتي اتيديو ما عندكش فلوس بزاف شري غير 4 جيجا وديفلوبي. اكليبس راه تخدم ب 4 جيجا. بيس كيخدم لك مزيان. دونك ما تحتاجوش هنا راه فهمتي. انا هذا راه بزاف خايد ليا 8 جيجا تا هو خدام بيس. هاد اللوجيسيال تياخد تا هو بزاف لا رام. دونك هذا ما كان هذا الفيديو. حاولت نعطيكم القاصح فيه ما يتعلق ب بيسيات باش ديفلوبي. واهم حاجه الانسان هو يديفلوبي ما يتسناش لي كونديسيون كاملين يكونوا مجهزين عادي يبدا يكودي. بحال شي لعاب ديال الكره خصو سيرتو تكون تلعب الكره خص تشوف ديك الكودات تكون محزم ضارب شي تحزيمه مزيان وكودات مزيان اديداس والليبات والتونيك. كيدخل ما كيبين لك والو. كتلقى لابس تلقى واحد لابس حلومه ولكن تيطير. دونك هذا هو البلان. سوا الدراري عجبكم الكونتنت حطوا لايك وتابوناو بارطاجيو دونك مع الدراري صحابكم في دي جروب ولا اللي بغيتو باش كومون دير لاشين نزيدو كاع قدام. تهلاو الدراري بيس.